السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد، نتمنى يعجبكم وينال رضاكم. اليوم عندنا الكروشي، احنا غنبداو وفي نفس الوقت في الفيديو نهضروا. المهم غادي نبداو اولا. هذا فار بالكروشي، يعني تنخدموا مثلا السلسله هي الاولى. انتم تتشوفوا الخدمه ديال السلسله، انا نخدم السلسله، خدمت 4 السلسله وجمعتها، واني تنخدم دابا العمود الاعمده، وغادي نخدم هذيك، يعني غادي نعمرها كلها. على ما نعمرها غادي تنتمنى نلقاكم هذا الفيديو اولا بافضل الاحوال ان شاء الله، كلكم بخير وعلى خير، وربي يحقق لكم كل المبتغى ديالكم ويرفع علينا هذا البلاء وترجع الايام كي كانت افضل واحسنها يا ربي، لان الله سبحانه وتعالى قادر على كل شيء. شكرا بزاف لكم على التعليق للفيديو، شكرا بزاف على الدعوات ديالكم مع الام ديالي بالرحمه، جزاكم الله كل خير، الله يخلي لكم معز عليكم يا ربي. المهم دابا حنا اني درت دوك الاعمده، والاعمده كاملين، يعني ماشي نص عمود، العمود كله حتى تتعمر هذيك الدائره، تتولي دائره. هذا فيديو شويه طويل، ملي يعني ما قدرش نقطع فيه اكثر من هكذا. المهم هانتوما الدائره، هانتوما راه عمرات. هذاك الخيط راه غادي يتخدم عليه ماشي مشكل، يعني غيبقى للداخل. وهنايا راه تنخدموا غير نص غرزه، لا عفوا بلا لويه. هانتوما غير يعني تندخلوا الكروشي ونجبدوا الخيط، نخدموا نص غرزه، تنخدم وحده منفرده، وفي الثانيه تنخدم 2 غرزات. مره تنخدم 2، مره تنخدم وحده، تنزيد غرزه. نتمنى يكون واضح توصل الفكره. بهذه الطريقه دابا هاد نص غرزه هي باش غادي نخدموا ان شاء الله كل الخدمه. راه هي الا كانت يديك تخدم بزاف في الكروشيه ما غاديش ياخذ منك اكثر من 3 ساعات، تقريبا ربع ساعه انت خدمتي. وهذا موجه للبنات اللي تعرفوا الكروشي، يعني عندهم احترافيه في الكروشي، يعني غيجيهم سهل زعما غيجيهم سهل بمعنى الكلمه. ملي يلا تتعلم تنتمنى لها التوفيق ان شاء الله، ويسهل ربي عليها وتعرفوا، لانه هو تخدمي فيه. يعني بالنسبه للمراه اللي جالسه في الدار، يعني كاين اشكال وكاين مي تخدم بالكروشي، يعني كاين تبارك الله وصل النبي. كل مره غادي ننزلوا حاجه، ونتمنى تكون الافاده للجميع، وان شاء الله يا ربي تكون لنا صدقه جاريه بعد الممات. انتم راه تنخدموا غير نص غرزه، يعني كملت السطر، وبهذه الطريقه غادي نخدم، يعني غادي نكمل. دابا غادي نعود نبقى تنزيد شويه بشويه في الغرز. هانتوما يعني كل غرزه تنخدموا فيها وحده. دابا غادي نخدم 4 حتى ل5 الغرز، عاد نزيد وحده باش ما تكونش الزياده بزاف، باش ما يبقاش. دابا انا خدمت 5 وهني زدت غرزه. بهذه الطريقه راني سرعت شويه الفيديو هنايا. صراحه الكروشي ما تيبغيش الفيديو يتسرع، ملي للاسف الوقت هو اللي تيلعب دور، لانه خدمه متكرره. هنا راني تنزيد تا وليت خدمت 6 سطور. ملي خدمت 6 سطور غادي نعاود نزيد العيون. نتمنى يعجبكم الدرس وتستافدوا منه. هانتوما دابا غادي نبقاو تنزيدو شويه بشويه، غنخدم عاوتاني واحد 2 سطور ولا 3.
نتمنى تكون الفكرة واضحة. راني زدت جوج في دقة واحدة. الزيادة يعني تنعنيو بها كل غرزة تنخدمو جوج ضربات، وفي النقصان تنفوتو غرزة ما تنخدموهاش. العكس، هذا هو بين الزيادة والنقصان. هانتوما يعني غادي تتوسع. نتمنى ما يكونش الفيديو ممل. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ثم راه غادي تيوسع. هاد الطريقه باش نخدمو شويه يعني، وبالامكان ديالكم يكون اصغر من هذا الحجم او اكبر من هذا الحجم اللي درت، ما هو ربما الحجم اللي جاني هو هذاك. تنشوف، قولوا لي الراي ديالكم في التعليق، يعني واش نستحق عليه التشجيع ولا لا. وان شاء الله غادي باقي نديرو شي نهار كروه. البنات اللي ما عرفوش طرز الكروه باش يتعلموا لها، لانه هي اسهل ما يكون. هي غير اللي تتبغي الحساب، يكون الانسان تيشوف مزيان التوب. هانتوما غادي تتوسع، ولات بحال ترازه. هانتوما ولات بحال ترازه ولا لا. خدير انا على جوج، والكروشيه رقم 6. هانتوما غادي تتوسع. دابا غادي نخدم واحد جوج سطور ونجي ونرجع، جوج سطور 3 صافي. يعني خدمتهم باش دابا نبقاو تنقصو. دابا في النقصان حنا تنخدمو عادي، وتنفوت وحده. هذيك اللي ما غاديش نخدموها، يعني تنفوت وحده ونخدم وحده، ونخدم هذيك اللي حداها
نعاود نخدم الثانية. نتوما هادو خدمت 3. كل مرة على حسب تتفوتي 2 وتخدمي، يعني تيبقى داكشي ديالكم نتوما. واحد يعني راني فت وحدة، 1 2 ها 1 2 حتى تنجيب الدورة بهاد الطريقة هذه. يعني تنفوت وحدة نخدم 2 3 ونفوت وحدة ونخدم 2 3 هكذا على حسب. ما تبقاوش مثلا تفوتوا وحده وتخدموا وحده غادي يجيكم مزير بزاف، دغيا غادي تساليو. باش هو غير يتجمع شويه بحال القليله. هانتوما غادي تتجمع صافي. قربنا تبان هانتوما راه جمعت شويه من هذيك البلاصه. يعني بهذه الطريقه غادي نمشيو. يعني دابا غادي نبقى نخدم هذوك 4 5 ونقص وحده. نتمنى الفكره توصلكم. يعني انا تنشرح تنقول لكم يعني تنحاول نوصل لكم الفكره. هذا هو اللي بغيت نقصد. يعني ماشي الفيديو يشرح راسو، مي تنحاول. دابا بحال هاد الطريقه هنا تنخدم 4 5 عاد نفوت وحده، عاد نفوت وحده. هانتي دابا وفت وحده، جوج 3 نتوما 4 5. 5 الغرزات اللي خدمت. 1 2 3 يعني 5 خدمتهم. دابا غادي نفوت وحده ونخدم جوج 3 4 5. واحد جوج 3 هانتوما 4. بهاد الطريقه حتى تنكملو. يعني تنتمنى يكون واضح. هانتوما دابا صافي قربنا نساليو. انا جمعت وغادي تتنقص راه تيبان لكم.
يعني بهاد الطريقة خصو يمشي. وملي تيتجمع ما باقيش نقصو بزاف، يعني كي قلت لكم 4 5 الغرزات عاد تنقصو وحده باش يكون باين غادي وتيتجمع. نتمنى يعجبكم. نتمنى يعجبكم عفوا، نتمنى يعجبكم الدرس. هانتوما حاولت نزرب عاود شويه هنا لانه الفيديو طويل بزاف. يعني نفس الخدمه، يعني اللاوات تعمروا باللاوات ولا الخيط ولا اللي عندكم ماشي مهم، يعني ماشي ضروري اللاوات الخيط سوف تجمعوه مثلا تويب بحال هكا رطاب بالنسبه للقطن ديال المخاد، يعني الوسائل المهم باش ما عمرتوه راه ماشي ضروري كل لاوات صافي. وتنبقاو غاديين وتنقصو حتى تنسدو ديك البلاصه. سدو هذيك البلاصه. هانتوما راه تسدات صافي. غادي نخدمو هذيك السلسله تما باش نديرو هذيك الديل ديال الفار. هانتوما ونعاودو نرجعو عليه، يعني تنخدمو تنبقاو نرجعو باش تجي ظاهره وغليظه يعني. ويمكن لك دير غير السلسله بوحدها، وليني الا عاودتي عليه تيبقى يعني شاد راسو، تخافيش يطيح. الا درتي فيه السوالت ما يطيحش. صراحه تنتمنى من قلبي يعجبكم هذا الفيديو هذا وينال رضاكم. واللي عرفت الكروشيه تجرب، الله يسخر الجميع. انتم صافي. يعني دابا ساليت غنقطع الخيط ونخلي فيه شويه باش نتقفو من بعد. انا قطعت الخيط. احنا دابا غادي نخدمو الودنين. نخدمو الودنين، غادي نخدمو 3 السنسلات. هانتوما دابا تنخدمو الودن، غادي نخدمو هذيك الدائره 3 الغرزات ونخدمو عمود ونخدم السنسله فيها 3 باش تولي ليا عمود. وهاني تنخدم دابا عادي الاعمده العاديين. هذه الاذن ديالو باش تعرفوا من يكون واضح. هانتوما هنايا تنخدم نص دائره، يعني ما تندورش مع الدائره كلها، نص دائره نص الكبير مثلا. المهم تكون نص دائره، ما تفوتوش، يعني ما تبقاوش تخدموا حتى توصلوا للدور توصلوا للخدمه. انتما نص دائره لا اقل ولا اكثر. تنعاودوا نقلبوا الخدمه ونخدموا نص غرزه. تنخدموا نص غرزه بحال هذيك الخدمه باش خدمنا الجسم ديال الفار. نص غرزه. هانتوما يعني هالودن وجدات. انا خدمت هذه قدامكم والثانيه راه غنخدمها ونرجع باش نركبوا الخدمه، باش نركبوا زعما الودنين للفار.
باش يبقاو عنده ودنين، ما غاديش نخليو الفار عندنا بلا ودنين. هانتوما ولا احنا خدمنا الودنين، راه غادي يبان لكم اللي نديرهم. صافي غادي نقطع الخيط. يعني تنخيط دابا الودنين، وقولوا لي الرأي ديالكم، واش فار ولا ماشي فار؟ يعني واش يستحق لقب فار او لا يستحق؟ الودن الثانية، يعني انا خدمت، يعني راه تعرفوا الودنين تيكونوا جوج. يعني ان شاء الله قربنا نساليو يعني دابا راه غير الخياطه. هذيك البلاصه راه غادي تخيط من هذاك الخيط، غادي نعاود نخيطو باش تتجمع الودن. حاولوا ما امكن تجمع لكم الودن، يعني من الزوايا ديال سميتو، من هذيك البلاصه اللي سالينا فيها الخدمه بدينا، هي اللي تخدموها مزيان، تحاولوا توصلوها زعما الجسم ديالو، وصافي تيولي. هانتوما هذاك الخيط راه غادي نخدمو ونجمع به هذيك الدخله وصافي. هانتوما دابا العوينات، شكرا لكم بزاف على المشاهده وعلى الدعم ديالكم، وعلى كل، على الدعوات وعلى التشجيع. الله يجعلها لكم، كل شيء اللي درتوه معايا الله يجعله لكم في ميزان حسناتكم يا ربي. التعليق ديالكم في كل شيء، ولو كلمة ان شاء الله، اي واحد ولا كلمة طيبة، تعليق، اي حاجة، نصيحة، الله يجعلها لكم في ميزان المقبول ان شاء الله. انتم دابا راه صايبنا العوينات. ها النيف، باش ما نخليوش الفار ديالنا بلا نيف. بالغوز، الغوز مفتوح. ثم غنرجعو لهداك الديال نصايبو.
نجيبو هذا ديال هانتوما. حنا بورتكلين ولا عندنا ما شاء الله تبارك الله فار. نتمنى يعجبكم وينال رضاكم. الا عجبكم قولها لي في التعاليق. يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في فيديو جديد ان شاء الله باذن الله. يلقاكم على خير.